السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 154. الصفحة 154 فيها كونجوغيزون داس ديال لي فيرب، أفعال ديال المجموعة الثالثة في زمن الحاضر، لي فيرب دو تروازيام جروب أو بريزون. نشوفوا الأمثلة ومن تما نطرقوا لشرح الدرس. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. L'eau recouvre une grande partie de la planète. الماء يغطي جزء كبير من الكوكب ديالنا، la planète. Les usines mettent les déchets dans des fûts qu'elles jettent à la mer. المعامل تضع الأزبال في براميل des fûts qu'elles يعني البراميل qu'elles jettent دو كتولي ترميها فين à la mer، يعني كتخلص من دوك البراميل اللي كدير فيهم الأزبال ولا داشي ديالها فين في البحر. Les déchets peuvent se répandre dans la mer. الأزبال ممكن أنها تسرب للماء، لأن هاد البراميل هما كيسدوهم على أساس أنهم ما يتفتحوش، ولكن بفعل الملوحة ديال الماء غادي يرشاو دوك البراميل وغادي يتسرب الماء للبحر. ندوزو جو مانيبيل جو ريفليشي. شنو مطلوب منا؟ كيك سوليني لي فيرب كونجوغي، سطر على الأفعال المصرفة اللي ما مصرفاش ما تقيسهاش. وتقولنا في السؤال الثاني قلنا à quel temps sont-ils conjugués، في أين زمن مصرف. ندوزو للأفعال نشوفوهم اللي فوق نسطروا عليهم بعدا اللي مصرفين. هنا الجملة الأولى فين هو لو فيرب، وكنعرفوا بأن لو فيرب هو لو نوايو دو لا فراز، هو النواة ديال الجملة، هو الحاجة الكلمة الأساسية في الجملة. لو recouvre une grande partie de la planète، إذا الفعل اللي مصرف هو recouvre. هنا les usines mettent، هنا le verbe mettre تضع les déchets dans des fûts qu'elles jettent، هذا مصرف. نشوفوا الجملة الثالثة les déchets peuvent، le verbe pouvoir يمكن. se répandre هذا ما مصرفش، لأن كنعرفوا الفعل تسرب، كنعرفوا بأن deux verbes qui se suivent le deuxième se met à l'infinitif، الثاني ما كيتصرفش. إذا هادو الأفعال اللي مصرفين، هذا ما مصرفش يعني ما نسطروش عليه. شنو مطلوب منا؟ قالك في أين طون مصرف على حساب ديتيرمينيزون اللي كنشوفو كيكون في الجمع إل افيك اس، كان او ان تي و او هنايا مع إل، او ان تي مع إل افيك اس. إذا هذا لو طون بريزون. ils sont conjugués au présent. واضح؟ ما بانتلكمش؟ هاد الأفعال مصرفة في زمن الحاضر أو بريزون. قالك ثالثا دون لو انفينيتيف، أعطينا الأصل ديال هاد الأفعال، يعني ردهمنا ما مصرفينش. à quel groupe appartiennent-ils، عطينا الانفينيتيف ديالهم وقلنا في أين مجموعة كينتميو. عندنا 4 ديال الأفعال، عندنا recouvre و met. نحاولو نديرهم في الجدول. بعض الأفعال عندنا فيرب هذا الأول recouvre، الفعل الثاني met، الفعل الثالث jette، الفعل الرابع peuvent. دول الأفعال اللي كاينين. شنو قالنا؟ شنو مطلوب منا؟ قالك عطينا الانفينيتيف نكتبو دابا هذا recouvrir، هذا mettre، هذا jeter،
هذا البوفوار. نشوفوا من كينتمي وكوفغيغ. هنا نعطيكم القاعده بعدا. لي فيرب بروميير جروب اللي هما اللي كيساليو ب ار صوف الا فعل واحد هو لو فيرب الي. اذا هاد جوتي راه بروميير جروب. لي فيرب اللي كيساليو اي ار كيكونوا في الدوزيام جروب، ولكن شرط انهم يكونوا كيتصرفوا في البريزون مع نو، كنسمعوا فيها ايسون مع فو ايسي. مثلا فينير فينيسون فينيسي. هنا ريكوفرير غنقولوا ريكوفرون ريكوفري. اذا هذا كيمشي للتروازيام جروب. اللي فيهم اي ار وما كتسمعش فيهم ديك ايسون ايسي راه ما كينتميوش دوزيام جروب، كينتميو تروازيام جروب. وجميع الافعال الاخرين كينتميو للتروازيام جروب. الباقي كامل كنرميوه في المجموعه الثالثه. واضح؟ ندوزو للسؤال الرابع. شوف شنو طالب منا. قالك دون لا فراز بي، في الجمله بي يعني لي زوزين مات لي ديشي دون دي فو كيل جيت على مير. هذيك لا فراز بي هيا نشوفوها دابا، هي هادي. قالك اسيدي رومبلاس لي زوزين، هذا غتعوض هاد المعامل باش غتعوضها ب تو، ومن بعد عوضها بإيل. بغاو يشوفوا كيفاش غدير تصرف هاد مات و جات. هادو بغاوك تصرفهم مع تو ومع إيل. نتوما كيما غتلاحظوا هاديك لي زيزين المعامل غنعوضوها بتو أنت و إيل هو. نشوفوا كيفاش غتكونجيك هاديك مات شنو غتولي. تو مي بإس لي ديشي أنت تضع الأزبال دون دي فو في برامل كو تو جيت. كتلاحظوا هنا دو تي و اس على مير اللي كترميها في البحر. هنا مع إيل لاحظوا هي غتمشي اس غطير. إل مي لي ديشي دون دي فو، هو يضع الأزبال في براميل اللي كيعاود يرميها كي جات. كتلاحظوا اس كتمشي جات على مير اللي كيعاود يرميها في البحر. ندوزو للتمرين رقم 5. قال لك كو روماركتي، حنا شفنا بان كتعاود تي في جات وكتحيد اس من كنديرو إل، وكتحيد اس ثاني ديال جات هنايا في إل. ندوزو للتمرين رقم 5. مي لي فيرب، ضع الافعال اللي بين قوسين اونتر بارونتيز، اللي بين قوسين بحال هادي او بريزون، تصرفها في بريزون. اجوردي اليوم، نو حنا نقدروا نحميو بروتيجي نوتر انفيرونمون، نحميو البيئه ديالنا. اذا شنو نقولوا نو لو فيرب بوفوار، نقولوا نو بوفون نو بوفون. Nous pouvons. هذه ماشي Y، هذه V. Nous pouvons. La deuxième phrase, la phrase B, avec vous venir de prendre une bonne décision. نتوما حالا غادي نديروا واحد ديسيزيون، يعني تقرروا قرار جيد. نديروا شي قرار جيد يعني قرار مزيان. يعني فونيغ عرضوا نديروها مع فو شنو تولي فو فوني. Vous venez de prendre une bonne décision. هنا tu le verbe aller تحتاجي tu مع le verbe aller t'occuper du nettoyage de ta classe. برافو. انت غادي تكلف، انت غادي دابا تكلف بتنظيف القسم ديالك. رائع جيد مزيان برافو. اذا هنا le verbe aller شنو نقولوا tu vas tu vas tu vas t'occuper. أنت ستشتغل ولا ستتكلف بتنظيف القسم ديالك. جيد رائع. هنا elle ne pas participer à cette action. ما هن هاد elle هن ما غادنش يبغيو، ما باغنش مثلا ما باغنش شنو يديروا participer à cette action، ما باغنش يشاركوا في هاد اما هاد الحمله ديال النظافه ولا يعني في هاد المبادره ما باغنش يشاركوا فيها. اش غنقولوا elles ne veulent. هاد النساء ولا هاد البنات ما باغنش يشاركوا في هاد المبادره. ils ne veulent pas participer à cette action، ما باغنش يشاركوا في هاد الفعل. ندوزو جو ريتيان. شنو كيقول لنا؟
التذكير. لو راديكال هي الحروف الأصلية d'un verbe du troisième groupe est rarement unique. يعني ديال المجموعة الثالثة، الأفعال المجموعة الثالثة نادرا ما كيكونوا كيحافظ على الشكل ديالهم، يعني بعض المرات كيتبدلوا كامل. هنا نلاحظوا في شي أمثلة، مثلا هنا فويون، شوف امطارت جات إيكغيك، ملي جات الله أعلم. إذا هنا كيقول بأن الأفعال ديال التخوازيام جروب حدا منها، والحل أنا كنقول ديما التلاميذ الحل ديالها هو أنك تحفظهم، وماشي تحفظ كاع لي فيرب، تحفظ لي فيرب أوزيوال اللي كنستعملوهم مرارا وتكرارا، مشهورين بزاف ديال التخوازيام جروب. إذا rarement unique، beaucoup de verbes présentent au moins deux formes. بزاف ديال الأفعال كتشوف عندهم جوج ديال الأشكال ولا بعض المرات أكثر. je vois، nous voyons مثلا. C'est le verbe aller، كتقول je vais، tu vas، il va، nous allons، vous allez، elles vont. شنو العلاقة ما بين هاد لو راديكال ديال va وديال aller؟ ما كاينش علاقة. les terminaisons elles aussi، يعني حتى دوك النهائيات، les terminaisons كنقصدوا بهم النهائيات اللي كيسالي بهم الفعل، مثلا هاد اس اس تي او ان اس، ال اوسي حتى هما كيتغيروا. لي terminaisons اون اس اس تي او ان اس او زد او ان تي كاين اللي كيساليو بهادي، سان برون اس اس تي او ان اس او زد او ان تي. مثلا سون سيل دو لا بلوبار دي فيرب دو troisième groupe، كيكونوا في بزاف ديال الافعال، اغلبيه ديال الافعال ديال المجموعه الثالثه. مثلا ها هي je pars، tu pars، il part، nous partons، vous partez، ils partent، ENT. قلنا des verbes du troisième groupe، مثلا je pars، tu pars، il part، nous partons، NS، ها هي vous partez، EZ، ils partent، ENT. les terminaisons en X، مثلا pouvoir ou vouloir، X، XT، ONS، EZ، ENT se trouvent dans les verbes pouvoir، مثلا je peux، tu peux، il peut، ou est vouloir، je veux. هادو ce sont des verbes واخا نبدل هنا les terminaisons، ولكن ce sont des verbes usuels اللي خصك تحفظهم. ندوزو للصفحة اللي فيها التطبيقات. ندوزو جو مونطرين. قال لك باغ لو برونون، شطب على الضمير qui ne convient pas، اللي ما مناسبش. باغ لو برونون سوجي qui ne convient pas، شطب على الضمير الفاعل اللي ما مناسبش. جو ولا نو فيان، إذا اش غنقولو؟ واش نو صالحة؟ ما صالحش، إذا جو اللي صالحة. Je viens de voir un film sur la pollution de la terre. يلاه شفت واحد الفيلم ديال تلوث الأرض. هنا elle ou vous، عندنا كونيسي، راه واضحة بأن اللي صالحة هي vous وما صالحناش elle. Vous connaissez la bonne nouvelle، واش عرفتي الخبر جديد؟ la bonne nouvelle، واش عرفتي الخبر جديد؟ On a sauvé l'oiseau blessé، حنا نقذنا العصفور الجريح. هنا عندنا il و elle. ليز واش كتكون مع هم ولا هي؟ اذا مع هم، لانها كتسالي ب او ان تي، ما صالحناش هي. اذا ils lisent، هم يقرؤون دي دوكيمون وثائق sur la protection، على حماية البيئة، de l'environnement. دوزو التمرين رقم 7. عندنا مي لي فيرب او بريزون او بيرسون انديكي، مثلا هاد لي فيرب غنصرفوهم ابخوندر، غنصرفو مع تي، نو، فو، إل، إل. وكذلك هاد الأفعال الأخرين بطبيعة الحال، ألي و بوفوار أو فونيغ، هادو أفعال ديال المجموعة الثالثة خصنا نصرفوهم في بريزون. عندنا تي، عندنا ابخوندر، شنو نقولو؟ tu apprends، tu apprends. nous apprenons. vous apprenez. ils apprennent، لاحظ جيدا ندوبلو الان، apprennent. عندنا elle apprend، ما تبقاش ديك اس دي بوحدها. ندوزو للفعل الآخر، aller، aller tu vas. هذا هو رغم انه فعل صعيب، لو راديكال ديالو كيتلون، ولكن كاع الناس حافظينه، واخا تلقاه في الثالث ابتدائي حافظوا. علاش؟ لان
c'est un verbe usuel مستعمل بزاف. Tu vas, nous allons. بحال هكا يحمق الدراري الصغار يقول لك منين جات هاد انو هادي فال، ولكن بكثرة الاستعمال الفرنسية هي هادي ماشي حنا نصاوبوها قبلها كما هي. Vous allez. هنا il شوف فيها تحول il vend. هنا elle va. ندوزو البوفوار le verbe pouvoir. شنو نقولو tu peux x. لاحظتوا nous pouvons. Vous pouvez. هنا ils peuvent. وهنا elle peut. شتي هنا tu peux elle peut ولا عندها t مابقاتش x. je و tu بحال بحال il و elle كيولي عندهم t. ندوزو دابا الأخرى شنو نقولو venir. شنو نقولو je viens. je viens tu viens بحال بحال. هنا nous venons. vous venez. ils viennent. ها تلاحظ هنا كنزيدو ان اخرى. هنا elle vient متبقاش اس غتولي تي. لاحظتوا ندوزو دابا جو ميفالو. je m'évalue. qu'elle complète les phrases. أتمم هاد الجمل اللي عندنا هنا avec le pronom personnel يعني الضمير الفاعل المناسب. هنا دي اس شنو نقولوا ممكن تقول je prends le temps de réfléchir à la propreté. لا دابا هنا ta ville يعني tu prends. نقدر هنا لصالحها جو tu ولكن ملي كملنا الجمله بان اللي صالحها هي tu prends. le temps de réfléchir كتاخذ الوقت انك تفكر في نظافه مدينتك. هنا vont jeter les ordures dans la poubelle. هم ولا هن نقولوا ils ou bien elles vont jeter غادي هم ولا هن يرميو الازبال في سله القمامه ولا سله المهملات. هنا vient au secours des voisins qui souffrent du bruit. هو ولا هي أتوا. هو ولا هي أتى ولا أتت لنجدة الجيران الذين يعانون من الصداع من الضجيج. شنو نقولوا il ولا elle باش عرفناها لأن كتسالي بالتي ما كتساليش بأس. كنت كتسالي بأس غنقولوا نقدر جو نقدر tu. إذا هنا recouvre leur quartier de plantes كيغطيو الحي ديالهم ب دوك النباتات. بحال دابا كتلقى كيحطوا الحبوقه في الازقه وداكشي كيزوقوا الحي ديالهم بدوك النباتات والورود لي بلونت. اذا شنو recouvre انت اذا اما il او elle. هنا comprenez que la protection de l'environnement est importante. أنتم تفهمون أن حماية البيئة مهمة ولا ضرورية. important مهمة. إذا هنا كما فهمتوا بأنها vous هي اللي كتمشي معها EZ. ندوزو للتمرين رقم 9. شوف شنو مطلوب منا. التمرين الأخير. qu'elle conjugue les verbes. صرف الأفعال. هاد prendre وهاد connaître. au présent في زمن الحاضر au personne demandée. في هاد الضمائر اللي مقترحين علينا. مثلا نبداو بالفيرب prendre. هنا nous prenons. أخذ يأخذ. nous prenons. هنا vous prenez. أنتم تأخذون.
ils prennent كتلاحظ بأن ان غادا الدوبل prennent. هنا connaître نقولو je connais A-I-S. Vous connaissez. هنا elles connaissent يعرفون. انتهى. هذه الصفحة 155 كملنا الدرس.